الجمهورية أي الأرمي ديلير أجيكوسي عشان ده رئيس الوزراء ومعايا الأمين العام في رئاسة الجمهورية قاموا بزيارة ليشوفوا الحاصل. تجاني سن رماد وزيارة من التفاصيل. أمس يوم 30 جوان سنة 2017 نزلت واحدة مطرة ثقيلة ومعها ريح كمان قوي في العاصمة عن جمينة، وده سببت خسارات كبيرة في البيوت وأضرار كثيرة آخرة بقى في كومين هنا بريمير أرندوسوما والأرندوسوما الآخرين. المطرة دي سببت في مرقين هنا الشدر من قارة، وشالت التيلان هنا البيوت والدرادر، وقطعت السلوك هنا الكهرباء، وحتى الطيارات هنا القوات الجوية التشادية ما نجت من الخسارة وبقى فوقها خسارات جزء. وكان لي رئيس الجمهورية فخامة البريزيدان إدريس ديبي إتنو وهو ماشي لباماكو العاصمة هنا دولة مالي سمع بالخبر عن الخسارات، وأنطى تعليمات لكبير الحكومة بايمي باداكي البير والأمين العام عن رئاسة الجمهورية نقوم يمسوم خلي بمشوا بيشوفوا الضرر والخسائر البقى. وكان معاهم وزير عن الأمن العام والهجرة أحمد محمد باشر مثلا لوزير عن الدفاع بعد ما مشوا في المطار، لكن شافوا خسارات كبيرة. اللقاديف عن الطيارات اتدمرت بالكامل، وده سبب بعض الضرر للطيارات القادة داخل اللقاديف، والطيارات اتكسروا وبقت خارج الخدمة عشان اللقاديف دي بنوها ما بالمواصفات المطلوبة. أنينا لسانا قاعدين في بداية هن الخريف عشان ده واجب بيشيلوا إجراءات لازمة عشان بحافظوا لبعض الطيارات السليمة في وقت الحكومة قاعدة تحاول عشان تحل الأزمة الاقتصادية. جات الحادثة عن المطرة عشان تزيد الخسارات. بحضور الأمين الدولة في الوزارة عن الخارجية هو عثمان جامع مثلت لرئيس الوزراء السفارة هنا دولة كونغو